مساء الخير. هذا الصنف بارتجال، ما شاء الله صنف ناجح، صنف التين طبعا لذيذ ما شاء الله تبارك الرحمن. داخلية أحمر غامق شوي، بسم الله شوي، طعمه سكر مرة. هذا بارتجال. الله تبارك الله، لذيذ جدا. هذا بارتجال يختلف عن بارتجال رمادة، هذا صنف وذاك صنف، كلها متوفرات.